بسم الآب والابن والروح القدس الإله الواحد أمين. لأنه قد ظهرت نعمة الله المخلصة لجميع الناس، معلمة إيانا أن ننكر الفجور والشهوات العالمية ونعيش بالتعقل والبر والتقوى في العالم الحاضر، منتظرين الرجاء المبارك وظهور مجد الله العظيم ومخلصنا يسوع المسيح الذي بذل نفسه لأجلنا لكي يفدينا من كل إثم ويطهرنا لنفسه شعبا خاصا غيورا في أعمال حسنة. ظهرت نعمة الله المخلصة لجميع الناس. احتاج كل جنس آدم إلى نعمة الله بعد أن سقط آدم وأسقط البنين معه، وجاء المسيح ابن الله وابن الإنسان ليفتدي الذين هم تحت الناموس من لعنة الناموس. يقول القديس أثناسيوس الرسولي لأنه حين محيت صورة الله منا بسبب خطايانا، كان على المسيح صورة الله أن يأتي ويتجسد ليعيد الصورة ويجددها على نفس المادة، رغم أن ألوان الصورة قد محيت من على الخشب، إلا أن الخشب ما زال موجود ولم يلقى. هكذا فإن المسيح ابن الله القدوس هو صورة الآب، جاء إلى عالمنا لكي يجدد الإنسان الذي خلق على صورة الله ويرجع إليه ما فقده. في القداس البسيلي بيقول: فلم تتركنا عنك أيضا إلى الانقضاء، بل تعهدتنا بأنبيائك القديسين، وفي آخر الأيام ظهرت لنا نحن الجلوس في الظلمة وظلال الموت. ما أروع النعمة الإلهية اللي تيجي للإنسان وهو متكسر، ما أروع النعمة اللي تيجي للمدمن وهو لسه مخلص وقت التعاطي، ويجي ربنا يقول له لسه في أمل ولسه في نعمة مستنياك. ما أروع نعمة الله إنه بيشرق علينا صباح يوم جديد، بالرغم إنه في الليل اللي اتحط علشان الناس تعترف لله، في المساء يحل البكاء، في الليل الناس بتقعد فيه وتصلي ومع ذلك يفعل الخطية. يقول كده داود النبي: في الليل يحل البكاء وفي الصباح السرور أو الترنم، ومع ذلك قضينا الليل في البعد عن الله. ولكن الله ما زال يعطينا يوما جديدا وعمرا جديدا لنتوب. أشكرك يا رب من أجل النعمة، أشكرك يا رب من أجل الرحمة. الكنيسة بتعلمنا وبتقول محبة الله الآب ونعمة الابن الوحيد وشركة وموهبة وعطية الروح القدس تكون معكم. الله الآب قد أحب، والابن قد أنعم، والروح القدس قد شارك وساعد وشهد في أرواحنا أننا أولاد الله. من فضلك صدق أن نعمة الله ترفعك، ونعمة الله تأخذك من الموت إلى الحياة، ونعمة الله كما قال القديس أثناسيوس الرسولي تعيد الصورة وتجددها على نفس المادة. بفضل نعمتك وعمق رحمتك آتي لمحبتك وأرتمي عليك، اروي ظمأ قلبي وشوقي وحبي.
يا ربي وحاجتي إليك، تحمدك الشفاء وتنحني الجبال لشخصك يا الله، فأنت خالقها تسبح القلوب أمامك نزوب، فاسمك مهوب وأنت سيدها وأنت سيدها. إلهي ما أبهاك، ما أعظم غناك، فعيش في رضاك شوقي ولذتي، لذا انتظرتك وعيني نحوك وتحت ظلك تطيب جلستي، تحمدك الشفاء وتنحني الجبال لشخصك الله، وأنت خالقها تسبح القلوب أمامك تذوب، فاسمك مهوب وأنت سيدها وأنت سيدها. إلهي صخرتي، حصني وقوتي وكل بهجتي في قربك يسوع، يا فرحتي بك فزت بحبك وقرب قلبك أحبك يسوع، تحمدك الشفاء وتنحني الجبال لشخصك يا الله، فأنت خالقها تسبح القلوب أمامك تزور، فاسمك مهوب